المهم دابا غادي نسول les tiktokers اغلى هديه وصلاتهم. نبداو مع فاتي هي الاولى. فاتي، اغلى هديه جاتك شنو هي؟ واحد الدريه كنت متبعاني، جابت لي باليز عامرة les produits، وداكشي الزوين، داكشي كيعجبني. هذه اغلى هديه جاتك. هبه، اغلى هديه جاتك شنو هي؟ طوانك ديال ال diamant. هاي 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 هاي. يسرى، اغلى هديه جاتك في حياتك كلها؟ عثمان. آه oui oui oui. جواد، اغلى هديه جاتك شنو هي؟ اه. جيبوا لي ال cadeau، باش نعاود لك شي cadeau. اغلى، عرفتي هاد الاوطيل شحال كيبيعوه؟ الاوطيل راه غاليه، ما عرفتش، 30 درهم. اقبال، نوبتك دابا. اغلى cadeau جاك؟ iPhone 2 Pro، iPhone 2. هادشي كما قلتي لي عبد الحرام.